بزاف. جربوه وعرفوا علاش كنتكلم، لانه نسقي بالحليب يجي لذيذ. انا عطاتني 18 قطعه بحال هذا الشكل هذا. انا راه صور خديت لكم غير النص ديالها ولا مكاملش. تجي لذيذة بزاف. هانتوما طبقه ديال الكيك اللي مسقيه بالحليب ولا كريم، مزينة ب crème caramel من الفوق. هانتوما كيفاش كتجي، هشيشه كدوب في الفم ذوبان. هانتوما غادي تشوفوا معايا باش تشوفوا معايا واحد القطعة. هانتوما كتجي عرفتي كيدوب في الفم.